أعوذ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي جعل الذكر ومجالسه موارد أنسه، ومد أرواح الذاكرين بمدد شهوده وقدسه، فجرت مجاري أنفاسهم بنفحات أنواره وبرشحات أسراره. والصلاة والسلام على سيدنا محمد نور الوجود وأفضل موجود، ومن هو الواسطة في إبراز جميع العوالم إلى هذا الوجود، وعلى آله وأصحابه مصابيح الوجود وأهل النور والشهود. أما بعد، فسنشرع إن شاء الله تبارك وتعالى بسلسلة الأذكار، واليوم إن شاء الله تبارك وتعالى سنتحدث عن حزب البحر للإمام القطب العارف بالله شيخ مشايخنا سيدي أبي الحسن الشاذلي رضي الله عنه. سيدنا أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنه وأرضاه من الأئمة العظام، ولقن مريديه هذا الحزب، يسمى حزب البحر، وهو الذي يقول عنه: هو حزب عظيم القدر، ما قرئ على خائف إلا أمن، ولا على مريض إلا شفي، ولا على ملهوف إلا زال عنه لهفه. ويقول هو سيد أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنه وأرضاه، وهذا من باب التحدث بالنعمة، يقول: لو قرئ حزبي هذا في بغداد ما أخذتها التتار، وما قرئ في مكان إلا سلم من الآفات وحفظ من العاهات. وسماها الشيخ العدة الواقية والجنة الواقية. سمى هذا الحزب أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنه، يقول: هذا الحزب حزب البحر سميته العدة الواقية والجنة الواقية، فمن قرأه عند طلوع الشمس أجاب الله دعوته، وفرج كربته، ورفع قدره، وشرح صدره، وأمنه من طوارق الجن والإنس، ولا يقع عليه نظر أحد من خلق الله تعالى إلا أحبه وأجله وأكرمه. ومن قرأه عند الدخول على الجبارين أمنه الله تعالى من شرهم ومكرهم. ومن داوم على قراءته ليلا ونهارا لا يموت غرقا ولا حريقا ولا مغتالا. وإذا احتبس الريح أو زاد على أصحاب السفن فقرأوه أذهب الله تعالى عنهم ما يجدونه من الألم بإذن الله. ثم سيد أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنه وأرضاه يقول: والله إن في حزب هذا اسما يمشي به على الماء ويطار به في الهواء والسماء، ولو كتب على ريشة وطرحت في البحر لانشق البحر ومضى الاسم إلى قعر البحر. ولذلك يقول سيدي ابن عطاء الله السكندري قدس الله سره، يقول: هو ورد بعد صلاة العصر. هكذا رتبه الشيخ أبو العباس المرسي قدس الله سره. ويقول سيد أحمد زروق قدس الله سره: وأما التصرف بهذا الحزب فهو بحسب النية والهمة، يتصرف به في الجلب والدفع، وينوي المراد عند قوله: وسخر لنا هذا البحر. ويقول ابن عباد الإمام العظيم: من قرأه دبر كل صلاة أغناه الله عز وجل عن خلقه، وآمنه من حوادث دهره، ويسر عليه أسباب السعادة في جميع حركاته وسكناته. إذا نشرع الآن في تلاوة حزب البحر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، يا علي يا عظيم،
يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي. تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا، وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام، وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام، وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام، وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام. وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت، وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك غير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية، مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ولو نشاء وطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم
فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين والله خير حفظا وهو أرحم الراحمين والله خير حفظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أدخلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم اجعلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أسكننا في حصنك الحصين. نحن في كنف الله، نحن في كنف رسول الله، نحن في كنف القرآن العظيم، نحن في كنف بسم الله الرحمن الرحيم، نحن في كنف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أدخلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم اجعلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أسكننا في حصنك الحصين. اللهم نحن في كنف الله، نحن في كنف رسول الله، نحن في كنف القرآن العظيم، نحن في كنف بسم الله الرحمن الرحيم، نحن في كنف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أدخلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم اجعلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أسكننا في حصنك الحصين. نحن في كنف الله، نحن في كنف رسول الله، نحن في كنف القرآن العظيم، نحن في كنف بسم الله الرحمن الرحيم، نحن في كنف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أدخلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم اجعلنا في حصنك الحصين. اللهم بفضل بسم الله الرحمن الرحيم أسكننا في حصنك الحصين. نحن في كنف الله، نحن في كنف رسول الله، نحن في كنف القرآن العظيم، نحن في كنف بسم الله الرحمن الرحيم، نحن في كنف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله في قلوبنا حشرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله على أكتافنا نشرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله على رؤوسنا نصبت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله تحول بيننا وبين ساعة السوء إذا حضرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله دارت بنا سورا كما دارت بمدينة الرسول. سبحان من ألجم كل متبرد بقدرته
وأحاط علمه بما في بره وبحره. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله في قلوبنا حشرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله على أكتافنا نشرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله على رؤوسنا نصبت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله تحول بيننا وبين ساعة السوء إذا حضرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله دارت بنا بصورا كما دارت بمدينة الرسول. سبحان من ألجم كل متمرد بقدرته وأحاط علمه بما في بره وبحره. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في قلوبنا حشرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على أكتافنا نشرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على رؤوسنا نصبت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تحول بيننا وبين ساعة السوء إذا حضرت. ألف ألف لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دارت بنا سورا كما دارت بمدينة الرسول. سبحان الله من ألجم كل متمرد بقدرته وأحاط علمه بما في بره وبحره. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم يا دافع السقم ويا بارئ النسم ويا عالم جميع الآلام ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء. ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والأمراض وموت الفجأة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دافع السقم ويا بارئ النسم ويا عالما جميع الآلام ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والأمراض وموت الفجاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دافع السقم ويا بارئ النسم ويا عالما جميع الآلام ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والأمراض وموت الفجاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وهكذا تم حزب البحر، وقد أجزنا طلبتنا وكل من سمع منا هذا الحزب كما أجازنيه شيخنا محدث الحرمين العلامة سيد محمد بن علوي المالكي عن أبيه علوي بن عباس عن جده عباس بن علوي المالكي بسنده إلى الإمام أبي الحسن الشاذلي. وكذا أجازنيه كذلك به شيخنا بلبل الحجاز سيد عباس بن علوي عن أبيه علوي بن عباس عن جده عباس بن علوي بأسانيده إلى سيد أبي الحسن الشاذلي. وكذا أجازني به كذلك شيخنا العلامة الفقيه الأصولي أمير الهرري الشافعي البويطي المكي رحمه الله بأسانيده إلى مسند العصر أبي الفيض ياسين الفاداني بأسانيده إلى أبي الحسن الشاذلي. وكذا أجازنيه العلامة البركة المعمر الفقيه
مفتي الشافعية سيدي أبو حامد علوي الكاف الشافعي الحسيني المكي رحمه الله، بأسانيده عن الشيخ حسن مشاط وشيخ علوي وشيخ ياسين وغيرهم. وكما أجزني أكثر من شيخ، إذا أجزناكم بهذا الحزب. وصلى اللهم وسلم وبارك وتكرم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم جميعا. صلي يا ربي على نبينا أحمد الهادي نور المدينة.